it is impossible for a decerebrated individual to experience pain, pleasure, memory, dreams, or thought of any kind. This young man will be as unfeeling, as unthinking as the dead until the day he عاطفة عطية، مرحبا بك في برنامج نوافذ. باش نحكيو معك، ندخل معك في عالم الأدب بالمرة هذية وعالم الكتابة، كتابة معينة ومتخصصة في كتب نجم نقولوا التشويق أو الرعب، باللغة الفرنسية رومان نوار، دي ثريلر، دي بولار. وباش نتعرفوا على تقنية الكتابة هذية وغرامك بالكتابة هذية، علاش تكتب، شنو هما المؤلفين اللي أثروا فيك معناتها ككاتب وكمؤلف. مرحبا بكم. نقدم لك روحي شويه. قبل عاطفة عطية، 35 سنه، سي ديبلومي دو كوميرس انترناسيونال من ليكول سوبيريور دو كوميرس تاع منوبه. وكما كنت تقول دونك كاتب نتاع كتبه، خرجت زوج كتبه. الاولاني سون دونكر اللي هو هذايا خرج عام 2013، والثاني انفيزيبل كيد خرج توا السنة في نوفمبر. وفوالا كما كنت تقول اخترت نوع شوية مميز شوية من الليتراتور اللي هي نقول لو رومان نوار. لو رومان نوار هي لا ليتراتور دو جانر، شوية كما قلت البولار، البوليسي، التشويق. عنصر التشويق موجود برشا في الكتابات نتاعي، هو اللي يميزهم يمكن اكثر في زوج كتبه وجاي ان شاء الله. وفما زاده فما من الخيال العلمي، فما من الرعب ان شاء الله بروشينمون. هذايا هو اللي قاعد نكتب فيهم اكثر. نقرا من قبل، من صغري نقرا برشا كتب، ولقيت روحي نميل اكثر وحدي للتشويق هذايا، تو سكي سسبانس، تو سكي ليتراتور دو جانر. برشا كتاب نجمو نحكيو على ستيفن كينغ اللي هو يمكن اكثر كاتب نقراه من صغري، وتوا مازلت نقرا كتبته الكل. فريمون كاتب اكتشفته عمري 12 سنه. هذايا اول كتاب نتاع ستيفن كينغ اللي يعني شريته، داير تشوفوها على باج صفر و بروم. اكتشفته كومبليتمون بار هازار وقريته بالزهر. نلقاها زاد مجموعه قصصيه. دونك سو كي اكسبليك يمكن علاش انا بديت في المجموعه القصصيه. اكتشفتها ببروم، سي ان ريكوي دو نوفيل، كيف في الرعب، في التشويق، في الخيال العلمي، برشا مجالات تعلق لهم. وليت من وقتها نقراه، يمكن هو اكثر واحد. ستيفن كينغ مثلا هو اللي وليت نقول تيان ماذا بيا انا بدي نعمل حاجات هكا. مانيش قاعد نقارن في كتيبتي بستيفن كينغ، راهو كل حاجه في بلاصتها. اما فريمون اثر فيها برشا. ستيفن كينغ واحد من الكتاب ليكريفان اللي اثر فيا بكدا. وليت نكتب في حاجات تشبه له هكا. ستيفن كينغ ايفيدامون. بعد ستيفن كينغ زاد فما برشا قراء اخرين، فرانكوفون مكسر، امريكان، انجليز، فرنسيس. فما دين كونست نقراه برشا، غرام ماسلتون نقراه زاد برشا. هذوما اللي نلقى روحي فيهم في القصص نتاعهم وفي الاستركتور نتاعهم، نلقى روحي فيهم. فما زاد كيما كنا نحكي لك قبيله كتاب توانسه اللي هما يعملوا في لا ليتراتور دو جان. مثلا سي عبد العزيز بخروجه، هذا اول كتاب قريته نتاعو، لو سيني دو تانيت. سي عبد العزيز بخروجه يعمل سكون ابل لو ثريلر هيستوريك. لو ثريلر هيستوريك قابلته داير سكوب بصحح من عند الكاتب كوليكتور. دونك نقرا له برشا. عنده هو فريمون زاد هالديمارش هذيا، حاول زاد كيف يعمل ليتراتور دو جان. كتب برشا، كتب لو سين دو تانيت، لي ساندر دو كارتاج، برشا. مؤرخ زاد سي ان هيستوريان اوسي، عنده كتاب هايل على حنبال كو جو كونساي، خارق العاده.
فما زاد سي جمال الغنوشي. سي جمال الغنوشي هذا مثلا لاتوش كيف اكتشفته توتالمون باغازار. هذا لاتوش يمكن من القلال باش ما نقولش الوحيد اللي يعمل سيونس فيكسيون. هذا لاتوش مثلا سي ان رومان دو سيونس فيكسيون تونيزيان، الكاتب تونسي ومعناها شخصيات كيف تونسيه. دونك بالضبط هذوما اللي شجعوني زادا باش يمكن ستيفن كينغ شجعني نكتب، سي جمال وسي عبد العزيز هما اللي شجعوني فريمون باش نكمل في الكتيبه اتيتر بروفيسيونيل ونزيد نحاول نعرف بها. جو بوبلي القصص نتاعي، معناها كان حلم وليت نقول علاش لا، فما مجال مني انا بدي نعرف بهم، معناها خاطر كيما قلت لك مالوروزمون ما همش معروفين برشا في، وما فماش علاش انا نحبهم برشا هذوما زوز. سي جمال خاصة لقيته في الفيسبوك وكلمته وبعث له ميساج وتقابلنا وشجعني بالكدا باش هو كان من الوالة اللي قرا ساوند دونك، شجعني برشا باش نكمل. دونك سي تري امبورطون بور موا، سي تري امبورطون نكتب، خاطر ما نجمش نقعد ما نكتبش، خاطر فما ولاو عندي حكايات في مخي وكيما الخميره نتاع خبز بداو يقعدوا في مخي، يبداو يكبروا بشويه ومن بعد يفرضوا رواحهم، نولي ما عادش عندي لو شوا، لازمني نخرجهم. مش الكل نخليهم، مش الكل يقعدوا، فما برشا قصص مثلا ما قعدوش في صندوق خاطر ما همش كاملين ولا مانيش راضي عليهم برشا. اما نكتب خاصة الريزون الوحيدة اللي نكتب عليها هي اللي نحب نحكي حكايات. دونك بشوية وليت قلت علاش لا ما نحاولش هكاكا وحدي ما بيني وبين روحي نكتب في قصص صغيرة. القصص القصيرة نكتب مكثر. صندوق مثلا الأولاني اللي كتبته هي مجموعة قصصية، وهي يمكن أكثر واحد نبدأ أنا فيها أكثر نوع نبدأ فيه أليز أكثر. فلذا قلت بشوية علاش ما نبداش وحدي نكتب في قصص صغار نقراهم معناها يقراهم لونتوراج نتاعي، يعني مش هذا نحكي لك قبل عام 2005 بديت، قبل ما يجي الفيسبوك ولا ريزو سوسيو. دونك لي انا وحدي. اما من بعد لقيت روحي مع ماده باهيه، قصص حكيت ديزاين دو نوفيل من قصص. فقلت علاش ما نحاولش نزيد نوريهم اكثر، ما نبعثهمش مثلا لي ميزون ديديسيون، علاش لا ما نعملش مجموعه قصصيه ما نخرجهاش باش نعرف اكثر مثلا بالنوع هذا اللي هو ماهوش موجود برشا في البيزاج ليتيرير التونسي، موجود ما مش بكثره. هذاك علاش اللي زاد شجعني اكثر باش نحاول ان نزيد نعرف به اكثر، خاطر معروفين فما برشا كتاب اجنبيين اللي يكتبوا فيه هذايا، الاوروبيين، الفرنسيس، الامريكان، الانجليز، ويقراهم برشا. معناها انا نقراهم برشا، نعرف برشا اصحابي زاد يقراهم يلوجوا عليهم، فما رغبه فيهم. توانسه لا ما فماش برشا، ما نراش علاش. معناها عندنا برشا كتاب مميزين في الجار هذايا. القصص اللي نكتب فيهم انا من الخيال بحت حتى في البلايص اللي يصيروا فيهم الاحداث والا في الاسامي، معناها فريمون خياليه الكل. ما فماش ماهوش مثلا ماهوش توانسه، ما تصيرش في تونس، تصير بتاتر لبرا. اما علاش تقولي انت علاش نحب نخلي شويه اون بار نتاع خيال للي يقرا، ما نقولوش على كل شيء. حتى في الوصف انا كقارئ قبل كل شيء ما نحبش برشا الوصف الدقيق اللي معناه يقول لي على كل شيء. نحب هكا طرف نخلي له اون مارج دو مانوفر، نخلي له طرف مجال باش هو بيدو يستخيل الشخصيات نتاعي، يستخيل شويه البلايص اللي نحكي فيهم. نعمل شويه وصف بالطبيعه، اما نحب نخلي له هكا شويه مجال باش كل واحد يقراه تبدا عنده يعمل الصوره نتاعو على اللي نحكي فيه.
سألتني على التقنيات، ما عنديش تقنية معناها معينة في الكتيبة. نحكي لك شوية على سون دونكر مثلا اللي هو مجموعة قصصية. علاش نحب القصة القصيرة؟ خاطر فيها شوية ديكود. القصص هذوما مثلا نبدأ نشد القارئ من يده، نبدأ نحكي له هكا في قصة، ونحاول جو ديتورن سون اتونسيون، نبدا نحكي له مي اون ميم طون فما جانسير معناها شويه حاجات، شويه معلومات باش في الاخر يصير ان تويست نقولوا احنا الامريكان، معناها ان تويست، حاجه يمكن ما كانش يتصورها. ان شاء الله لو كان افلحت في القصه نتاعي، وتكون نهايه دونك هكايا اناتوندو ما كانش يتصورها، وتكون معناها وقع المفاجاه عليها. وهذايا معناها شنو التقنيه الوحيده اللي نستعملها. Il la lâcha avec une petite poussée dans le dos. Bérénice dégringola avec fracas jusqu'au bout des marches. Une pantoufle resta au milieu des escaliers, l'autre toujours chaussée à son pied gauche. Le corps reposait à présent sur le sol. Le cou, les bras et les jambes décrivaient des angles incongrus. فما برشا اللي يعملوا يكتبوا معناها قصص تونسيه مع شخصيات تونسيه في واقع تونسي. انا الحق حبيت نبعد منها الحكايه هذه. عندي انا ظهر لي اللي سي ان بلوس، ظهر لي اللي يكون مجهود اضافي يمكن للقراء. اما انا كما قلت لك كقارئ قبل كل شيء نحب هكايا تبدا ما تكونش مقيده في بلاصه، نحب فريمون جو ميفاد ونبدا نستخيل معناها في البلاصه هكا نتصورها انا، نبدا نتخيلها انا. وكما قلت لك وقتها والي كل قارئ عنده سا بروبر ايماج اي سون بروبر ريسونتي على الكتاب بور ليفازيون فريمون. وزيد باش نخلي روحي زاده في الكتيبه، ما نقيدش روحي، تبدا فريمون عندي مارج دو مانوفر كبيره ياسر في الخيال. دونك نجم فينالمون نجم نكتب اللي نحب. نكتب درافت لول باش نعرف الحكايه وين ماشيه، باش نربطهم بعضهم الاحداث الكل، ومن بعد نولي نزيد والا ننقص. فما شخصيات تزادوا، فما شخصيات نقصوا، ديبوندامون شنو هما عندهم باش يحكيوا لي انا. فمثلا شخصيات وحدهم لقاو رواحهم معناها عندهم اهميه اكثر من اللي كنت نتصورها انا. لو جينيرال مثلا كورت لقى روحه معناها خذا بلاصه ما كنتش من الاول معناها في النسخه الاولى ما كنتش نحكي عليه برشا. يصور بيدو تبدل برشا مرات في لي فيرسيون هذوما. دونك فوالا ديما بعد الكتيبه، بعد كتيبه القصه فما، وهذا يمكن ما مش معروف برشا، فما برشا خدمه من بعد نتاع كتيبه نتاع تمليس نقول واحده، باش فريمون تبدا قصه كامله ومتكامله. هو فما فرق بين انفيزيبل كيد و سون دونكر. انفيزيبل كيد سي ان رومان و سون دونكر سي دي نوفيل. تبقى اول ما بديت نكتب في انفيزيبل كيد كنت نتصورها قصه قصيره باش تكون تابعه سون دونكر. لقيت روحي بشويه الشخصيه نتاع ايسور اللي هو الانفيزيبل كيد اللي نحكيو عليه ولات تاخذ في بلاصه اكثر واكثر. نلقاه السيد ايسور معناها مازال عنده برشا ما يحكي، فلذا خليته على جهه. اما كي كتبته باقي في مخي معناها سي لو ميم شيما من القصه القصيره. معناها عندي اون استوار، عندي حكايه نتاعو هو نتاع ايسور هذايا نتاع الانفيزيبل كيد، ويصير كما قلت انت عنصر مفاجئ، حادثه صغيره تولي تقلب الموازين، يولي دونك يمكن يدخل في دوزيام بارتي واحده اخرى في الكتاب، ويولي اكثر تشويق، يولي اكثر في الرعب في الفانتاستيك اللي هو موجود اكثر في انفيزيبل كيد اكثر من سون دونكر.
فينالمون كي تجي تشوف الشخصيات، الشخصيه كما يسور معناها هي السيد نتاع روحها، معناها وحدها املات عليا اللي تاخذ اكثر بلاصه ونزيد نطورها اكثر، خاطر حسيت اللي عندها برشا مفعول. في البروميير بارتي نتبعوا يسور معناها اللي هو مراهق كي الناس الكل، في عائله كبيره، عنده برشا اخوات، هو اصغر واحد فيهم، عنده اخته صغيره، يمشي ليسي يمشي الكوليج. فما حاجه بار كونتر مش كيما في سون دونكر اللي حاولت نحط برشا نوستالجيا في انفيزيبل كيد في ايسور بالذات من الايامات نتاعي نتاع الكوليج. فما برشا دي زانيكدوت، برشا حكايات صغار، برشا مصادفات اللي حطيتهم في ايسور. يمكن هذاك علاش معناها عطاو طابع واحد اخر بوتيتر للشخصيه هذه بالذات، الشخصيه هذه بالذات بارابور الاخرين. وهذا شنو بشويه الحكايه نتاع ايسور بدات تكبر. Sa chute, lui semblait-il, dura indéfiniment. Il se sentit tomber dans un gouffre sans fin. Culbuta sur ce qui semblait être la paroi frileuse du trou. Des milliers de décharges l'élancèrent dans tout le corps. Lorsqu'enfin il atterrit brutalement, une nova de douleur l'enveloppa. Le souffle coupé, il perdit connaissance. في انفيزيبل كيد بالذات كان عندي بدايه وكانت عندي نهايه في مخي. النهايه هي اللي كنت نعرفها. تبقى باش نوصل معناها من البدايه باش نوصل للاخر غاديكا، هذايا هي جونفي دي الخدمه الكل فين. فما محطات نقولوا احنا باش نمشي لهم، فما لقطات نعرف روحي اللي نحب نحكي عليهم، حبيت نكتبهم، حبيت نحطهم في الكتاب. دونك حطيتهم فيها الشيما هذايا باش بشويه معناها القصه خذت المجرى نتاعها وباش ولات سورتو حكايه كويرونس، خاطر القصه تبدا سي ان تو كل معناها. الهدف الاساسي نتاعي لو برينسيبال نحكي لك حكايه ونخليك معايا، نشدك من يدك ونخليك تو تيفاد معايا. ما نجمش نقول لك كي نبدا نكتب فيها نقول توا عندي ان بوبليك سيبل باش نكتب الفلان هذايا ولا الفلان هذايا. يمكن الجانر اللي انا نتناوله التشويق هذايا ولا الليتيراتور دو جانر مكثر تخليها اللي هو يكون جمهور جون شويه، لي ستوديون مثلا. وفما برشا معناها توا في لي زيفينمون اللي نعملهم، في لي سيناتور لي ديديكاس اللي نعملهم ساعات، يجوني معناها ديفيرون بروفيل. يمكن انا بدي نبدا معناها متفاجئ شويه، قالوا لي قريت الكتاب نتاعك عجبني. اون ميم طون نحاولوا زاده احنا نمشيو للقراء، نعملوا دي زيفينمون، نعملوا لقاءات في اي بلاصه، مثلا في المقاهي الثقافيه، لي كافي كولتوريل، في المكتبات، في دور الثقافه، نمشيو نقولوا بيان سور معناها نعملوا ليفينمون، نعملوا بوبليسيتي، نقولوا رانا باش نكونوا غاديكا. وافكتيفمون بدات الحركيه، بداو معناها برشا عباد حبوا يكتشفوا يشوفوا شنو هالميزون ديديسيون هذيا، وعلاش معناها دار نشر كتبها، وعلاش معناها فاش قام. كي كتبت سون دونكر وحاولت باش ننشروا، بالطبيعه بعثته للدور النشر التوانسه، حبيت نبعثهم للتوانسه، تكون دار النشر التونسيه هي اللي تصدرهم فينالمون. باهي كي بعثت لهم دونك سون دونكر، فما شكون جاوبني، فما شكون ما جاوبنيش برشا، واللي جاوبوني قالوا لي النوع اللي تكتب فيه ماهوش موجود برشا، دونك في الليني ليتوريال نتاعهم ما عندهمش النوع هذايا بالذات، وماهوش موجود. دونك يمكن فما ريسك، وحاجه طبيعيه معناها ابريتو، معناها سي نورمال، سي لا ريغل دو جو. فقلت علاش لا انا توا فينالمون لقيت روحي
لما حاله لازم شويه ثقه زاد في الكتاب نتاعو، الكتاب نتاعي دونك. قلت علاش لا ما نعملهاش انا وسامي وسوهاجي نحكيو مع بعضنا، قلنا علاش لا ما نعملوهاش دار النشر هذايا، واللي تكون هي مهتمه بالاساس بالليتيراتور هذايا دو جون، بها التشويق هذايا، ونحاولوا نعرفوا بكتبتنا احنا بكتبة اخرين بوتيتر زاد فما كتاب اخرين اللي احنا يمكن ما نعرفوهمش، واللي حاولوا هما زاد ينشروا الكتب نتاعهم وما لقاوش مجال. لذا قلنا احنا نكونوا لو ترامبلان، نشجعوهم يبعثوا لنا ونعرفوا نعملوا هالكورون هذايا، نزيدوا نعرفوا به وون لو كري. ومن هنا انطلقت المغامره نتاع بوب ليبريس. كيما تشوف حبينا نعملوا ان فورما بارتيكولير اللي هو مش موجود برشا، زاد لو فورما دو بوش، فورما صغير. كيما على ليبوك انا كان عندي في مخي لا ميزون ديديسيون جيلو اللي نحبها برشا. حاولنا نعملوا البوش باش يكون كتاب صغير تنجم تهزه في اي بلاصه، تنجم تقراه في اي بلاصه. حاولنا نعملوا زاد ان باكيجينغ يكون مزيان شويه. اعطينا اهميه برشا للغلافات نتاع الكتبه، خاطر هو الفيترينا، الغلاف نتاع الكتاب هو الفيترينا، هو اللي من بعيد هو اللي يجذبك، ولا انا انفيرس. لو كان معناها الكوفرتور ماهيش حلوه ماهيش باش تشرهك برشا باش تقرا الكتاب، انديبوندامون من شنو اللي في وسطه الكتاب. حاولنا زاد نعملوا دي بوتي بري، اون كومبريس لي بري على الاخر. نحبوها لي بورس الكل، معناها تو كي يبدا ان جون اتيديون ولا ليسيان ولا الكتاب غالي في تونس معروف، الكتاب غالي برشا. فحاولنا اون كومبريس لي كو على الاخر، نعملوا دي بوتي بري باش نشجعوا فريمون باش يقرا، باش يل ديكوفر يقرا. نعملوا هالريفلكس هذايا نتاع القرايه، مش بالضروره كتبتنا بركه، يولي من بعد يشوف كتب اخرين، يشوف شنو الكتب اللي فما يكتشف لوحده. احنا حاولنا هكا باش نشجعوا. دونك كتاب تونسيين جون دو بريفيرونس دو لا ليتيراتور دو جون، بوتي بري بوتي فورما، نزينوا شويه في لي كوفرتور، وتكون فريمون ايفازيون، معناها قراءه سهله وتشويق وايفازيون. هذايا معناها حبينا نعملوا ان بوتيت ايفور باش نشجعوا فريمون، نشجعوا التوانسه نون سولمون يكتشفوا الكتاب نتاعهم التوانسه، مي اون بلوس يزيدوا يقربوا من الكتاب ويزيدوا يعطيوا الاهميه نتاع الكتاب اللي هو مالوريزمون كيما تعرف ناقي كريز شويه. عملنا سكون ابل سميناه احنا لو غانغ. لو غانغ شنو هو؟ اسم يفجع يمكن هكايا. لو غانغ هو الجروب دوتور نوفيل جينيراسيون، كيما سامي مقدم. وعندنا برشا صحابنا لقينا زاد هكا اللي هما زاد يكتبوا، خرجوا كتبتهم، مش بالضروره عندنا، خرجوا كتبتهم. زاد خولة حسني بار اكزومبل، سي فاروق فرشيشي، سارة شمام زاد خرجت كتاب عمرها 16 سنه، خرجت سون بروميير رومان اسمه الور جو مو سوي تو، كتاب خارق العاده. هذه مثلا من اللقاءات من الاكتشافات اللي عملناهم في اللقاءات هذوما توتالمون بارازار. سمعنا به زاد هكا بارازار، استدعيناها معنا بالجات، حكيت على كتابها 16 سنه تبارك الله عليها. ان بروميير رومان خارق العاده اسمه الور جو مو سوي تو، ننصحكم به زاد برشا. السينما هو الجرام الثاني تاعي، جرام كبير السينما. جو تري سينيفور، نتفرج في برشا افلام ملي انا صغير مع خويا مع بابا اوسي، سي ان غران سينيفيل. نتفرج في برشا افلام، وعندي انا ما فماش برشا فرق ما بين ليماج الصوره السينمائيه والصوره اونتر كيمي ليتيرير. مثلا انا في كتابتي نحاول ديما هكا نكتب حاجه ايماجي، نتصورها في مخي من الاول، ومن بعد نحاول نكتبها، نوصفها مليح. نحب القارئ كي يقراها كي يبدا عنده هكا
بوتيتر فيلم في مخه ولا حاجه بالطبيعه مش ما نلوش عليها ما ساني با اوتوماتيك ولا ما ساني با كونسيون اما بلا وعي هكاك يمكن سيرمون فما لي ريفيرونس تاع الافلام اللي تفرج فيهم الكل قبل تلقاهم في الكتيبه نتاعي في الكتيبه نتاع وان بليس كيما قلت لك عنصر تشويق معناها دونك فورسيمون نحب هكا نعمل شويه كتابه مصوره انتر غيمي ما عنديش برشا فرق ما بين الغرامي نتاع الموسيقى السينما والكتيبه نتفرج في برشا افلام ونحب نحكي عليهم نسمع برشا موسيقى ونحب نحكي عليها وليت عملت دو بلوغ ان بلوغ سينما نحكي فيه على الافلام مثلا اللي نتفرج فيهم نعمل بوتيت كريتيك الموسيقى كيف لي زالبوم اللي نسمعهم نسمع برشا موسيقى في اي بلاصه نعمل لي كريتيك نتاعهم دونك قلت علاش نعمل بلوغ كي العاده ديما لو بارتاج نحب ديما نحكي عليهم نبلغ الحكايه هذه دونك عملت الدو بلوغ هذوما باش نحكي على لو سينما والموسيقى اللي هما زاد غرام اخر مع الكتيبه سا سو رجوان الكل سا سو رجوان ديما كتيبه